اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ استغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ ذا الجلال والاکرام استغفر اللہ الغفور الرحیم استغفر اللہ العزیز الحکیم استغفر اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ الحلیم الکریم استغفر اللہ الوہاب الکریم استغفر اللہ الرزاق ذا القوة المتین استغفر اللہ الفتاح العلیم استغفر اللہ السمیع البصیر استغفر اللہ اللطیف الخبیر استغفر اللہ العلی العظیم استغفر اللہ القوی المتین استغفر اللہ الواحد الاحد استغفر اللہ الفرد الصمد استغفر اللہ رب العالمین استغفر اللہ رب العرش العظیم استغفر اللہ الذی بیدہ الخیر کلہ استغفر اللہ الغنی الحمید استغفر اللہ الواحد القہار استغفر اللہ العفو الغفور استغفر اللہ البر الرحیم استغفر اللہ الحکم العدل استغفر اللہ القریب المجیب استغفر اللہ الحفیظ الوکیل استغفر اللہ الودود المجید استغفر اللہ الملک الحق المبین استغفر اللہ ذا الفضل العظیم استغفر اللہ ذا الطول والانعام استغفر اللہ رب السماوات والارض استغفر اللہ رب المشرق والمغرب استغفر اللہ خالق کل شیء استغفر اللہ بدیع السماوات والارض استغفر اللہ المؤمن المہیمن استغفر اللہ العزیز الجبار استغفر اللہ المتکبر المتعالی استغفر اللہ القدوس السلام استغفر اللہ الرؤوف الرحیم استغفر اللہ الودود المجید استغفر اللہ الباعث الشہید استغفر اللہ الحفیظ الوکیل استغفر اللہ القوی المتین استغفر اللہ القریب المجیب استغفر اللہ الحی الذی لا یموت استغفر اللہ الحق المبین استغفر اللہ الحق المبین استغفر اللہ ذا العرش المجید استغفر اللہ ذا الفضل الکبیر استغفر اللہ الذی لہ الخلق والامر استغفر اللہ الذی بیدہ الخیر کلہ استغفر اللہ الذی علی کل شیء قدیر استغفر اللہ الذی الیہ المصیر والمرجع استغفر اللہ الذی لا رب غیرہ ولا معبود سواہ استغفر اللہ الذی لہ العزة والکبریاء استغفر اللہ الذی لہ المجد والثناء الحسن استغفر اللہ الذی لہ الحول والقوة استغفر اللہ الذی لہ الخلق والملک استغفر اللہ الذی بیدہ ملکوت کل شیء استغفر اللہ الذی وسع کل شیء رحمة وعلما استغفر اللہ الذی یعلم السر والنجوى استغفر اللہ الذی لا یعزب عنہ مثقال ذرہ استغفر اللہ الذی هو علی کل شیء قدیر استغفر اللہ الذی هو نعم المولا ونعم النصیر استغفر اللہ الذی هو خیر الحافظین استغفر اللہ الذی هو خیر الرازقین استغفر اللہ الذی هو خیر الرازقین استغفر اللہ الذی هو خیر الفاتحین استغفر اللہ الذی هو خیر الحاکمین استغفر اللہ الذی هو خیر الغافرین استغفر اللہ الذی هو خیر الناصرین استغفر اللہ الذی هو ارحم الراحمین استغفر اللہ الذی هو احکم الحاکمین
استغفر الله الذي هو أسرع الحاسبين. استغفر الله الذي هو خير الوارثين. استغفر الله الذي هو خير الفاصلين. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو العزيز الحكيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الغفور الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الغفور الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. استغفر الله الذي لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام. استغفر الله الذي لا إله إلا هو السلام المؤمن. استغفر الله الذي لا إله إلا هو المهيمن الجبار. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الخالق الباري. استغفر الله الذي لا إله إلا هو المصور البديع. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الوهاب الكريم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الرزاق ذو القوة المتين. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الفتاح العليم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو السميع البصير. استغفر الله الذي لا إله إلا هو اللطيف الخبير. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحليم العظيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو البر الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الولي الحميد. استغفر الله الذي لا إله إلا هو القوي المتين. استغفر الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم. استغفر الله من جميع الذنوب والخطايا. استغفر الله من كل ما يبعدني الرضا. استغفر الله وأسأله العفو والعافية. استغفر الله حتى يرضى ربي. استغفر الله في كل وقت وحين. استغفر الله واتوب إليه توبة نصوحا.